ده جوه المغرب وجوه الدنيا كلها مش باقي الا الاعتراف. وبالتالي النهارده ابراهيم دياز ده شال شيله تقيله. المغرب يعني ايه اشترى سمعته وسمعه الكره الافريقيه وانقذها فعلا السيناريو اللي حصل بانه فرط في الكاس. هناك يعني تحركات لاعاده الهيبه مره اخرى ورد الاعتبار. تحركات من المغرب، من الاتحاد المغربي لكرة القدم. يعني عاملين مذكرة قانونية هيقدموها. نرجع تاني مع استاذ جوده ابو النور وزميلنا العزيز طبعا محمد عراقي. وكنت بسال استاذ جوده المباراه النهائيه، عراقي قال لي المباراه النهائيه دي كوم والبطوله كوم، ماتش السنغال والمغرب كوم وبقيه البطوله كوم. حصل اتفاق ان ضربه الجزاء تضيع عشان منتخب السنغال ينزل يكمل الماتش. بص انا عايز اقول لك المغرب كشعب عنده حساسيه من اي شغب يحصل عنده. فهو دائما حريص على الحفاظ على صوره المغرب، وبالتالي كان اي مقابل في داهيه البطوله بس يحافظ على شكل المغرب كتنظيم. انت شفت المشهد، جمهور في الملعب، فريق بينسحب، فبالتالي ازاي يعني هتقنع السنغال بايه؟ لو الكره جت ضربه الجزاء جت جون خلاص الدنيا خلصت. طب هو السنغال رجع ليه؟ طب انسحب ليه؟ وبالتالي هو ده كان السيناريو الامثل. انت كان ليك هدف حقيقي ملغي بتاع الجون بتاع السنغال اللي اتلغى. وبالتالي ضربه الجزاء ضربه جزاء صحيحه برضه. ضربه الجزاء صحيحه 100%. خلاص دي في دي. يعني ده حصل فعلا؟ ونحتكم الى الشوطين. لا بقول لك ده حصل فعلا. هو بيقول لك يعني بص على فكره الكلام ده جوه المغرب وجوه الدنيا كلها مش باقي الا الاعتراف. وبالتالي النهارده ابراهيم دياز ده شال شيله تقيله. لان هو لو كان جاب بس هو في حاجه انا خلتني اشك الكلام ده ان هو حصل. اول حاجه لما جبنا المدافعين السنغال لما ضربه الجزاء اتصدت ما عملوش اي رد فعل، مفيش اي رياكشن، فحسينا ان هم عارفين ان هي هتتصد. انت متخيل لما تاني حاجه بقى العكس بقى وليد الرجراجي مدرب المغرب راح مخرج ابراهيم دياز عقابا ليه ان هو ضيع ضربه. يعني لا هو ابراهيم عمل اللي عليه، ما يقدرش يستمر في الملعب. يعني عمل مجهود كبير. لا عمل اللي عليه في انه ضيع الضربه. خلاص ده موضوع. بس ماني قالوا ان اللقطه دي ساديو ماني بيقول لمندي هتتشاط في نص الجول. قالوا كده مفيش سبب سحري هيرجع السنغال للمباراه الا كده، الا السيناريو ده. ونرجع نحتكم للاشواط الاضافيه. وبالتالي بقى الحظ لعب دوره انه يجيب هدف في الدقيقه الرابعه من الوقت الاضافي الاول. وحاول المغرب ده له كوره في العارضه، طبعا السنغال كان افضل بدنيا. وبالتالي المغرب يعني ايه اشترى سمعته وسمعه الكره الافريقيه وانقذها فعلا السيناريو اللي حصل بانه فرط في الكاس. لا هو مش يفرط، هو يعني قال لك نلعب اكسترا تايم واللي يكسب يكسب بقى. لا هو على فكره كان قادر دياز يجيب الجول وخلصت الليله، بس كنت هتشوف الجماهير السنغال كلها في الملعب. فهو برضه فرط بصراحه، هو انقذ المشهد العبثي ده. نرجع تاني مع بعض وخليني ارحب بضيوفنا النهارده في كوره كل يوم. بقى اتنين من النقاد الرياضيين مميزين جدا وكانوا في المغرب من بدايه البطوله لنهايتها من اول يوم، حتى عراقي سافر كمان قبل ما البطوله تبدا بحوالي 3-4 ايام. استاذ جوده ابو النور طبعا منورنا، ويعني من الشخصيات الرائعه جدا والنقاد الرياضيين المميزين جدا جدا جدا. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك، مشكور. والكابتن عراقي بقى لي شهر ونص ما شفتوش. ليه يا عم عراقي؟ شايفني كل يوم، شايفك في التلفزيون كل يوم بتشوفني معايا في التلفزيون، لكن مش شايفك. عايز امسكك يعني. اخباركم كل سنه وانتم طيبين والحمد لله على السلامه. الله يسلمك. استاذ جوده انا مش هتكلم النهارده غير في موضوع المغرب والبطوله ومنتخب مصر والكلام. يعني لخص لي البطوله كده في دقيقتين بالنسبه لجوده ابو النور. بص البطوله يعني دخلها 24 منتخب. كان في حلم شعب كبير بيحلم اكبر حاجه هو الشعب المغربي انه يفوز بالبطوله. ومن اجل هذا الموضوع ان يفوز بالبطوله يعني خاض صراعات ونقاشات كبيره، اصطدم بمنتخبات بسوشيال ميديا حتى وصلنا للنقطه الاخيره اللي هي النهائي. وشوفنا المشهد اللي هو يعني ايه ازاي ذهب الكأس الى السنغال. طبعا الدنيا في المغرب مولعه لان ده كان حلم كبير. مش بقالهم فتره ما كسبوش 50 سنه ما لا 50 وكمان هم البطوله على ارضك. تبقى انت يعني هم لسه واخدين رابع عالم ومش عارف ثالث اولمبيات وكاس العرب وكاس افريقيا المحليه، يعني واخدين كل البطولات في الكوره في افريقيا. فمش قادرين المغرب يستوعب حتى هذه اللحظه انه خسر البطوله. عشان كده هناك يعني تحركات لاعاده الهيبه مره اخرى
ورد الاعتبار تحركات من المغرب من الاتحاد المغربي لكرة القدم. يعني عاملين مذكرة قانونية قدموها للكاف. ايوه هذه المذكرة يعني لها 4 جوانب: جانب تصرفات المدرب، جانب اجتياح الجمهور للملعب، جانب خروج اللاعبين. كل ده على منتخب السنغال. كله ده على السنغال. يعني شكوى من المغرب ضد الاتحاد، ضد المنتخب السنغالي بالتأكيد للكاف. يعني مذكرة قانونية شديدة طبعا من خلال يعني مصادر في الكاف. هناك عقوبات شديدة جدا ستفرض على السنغال، عقوبات مالية يمكن ربما تفوق القيمة المالية اللي أخذها السنغال في واخدين كام 10 مليون دولار الأول. يعني هيتغرم أعتقد أكتر من كده. هناك إيقاف للاعبين اللي هم ظهروا في الفيديو وهم بينسحبوا. هناك بس الفرقة كلها انسحبت. ما فيش غير ساديو ماني اللي قالهم بس. وانسحب في الاول. هي المشكلة ان الواقعة حصلت يا رئيس الاتحاد الدولي موجود. فبالتالي المشهد يعني كل حتى النجوم العالم ادانوا انسحاب السنغال، برغم ان هم التمسوا لهم العذر ان النهائي بيبقى عاطفي وفي تصرفات ممكن تصدر مش محسوبه، ولكن الانسحاب ده كان حاجه جديده. وبالتالي الاتحاد الافريقي يعني محتاج ان هو يعني يوقف هذه الظاهره اللي ربما تتكرر في وجود رئيس الاتحاد الدولي. وبالتالي هنشوف عقوبات شديدة على السنغال. دي على فكرة يعني أنا الكلام ده جايبه من حد في لجنة الانضباط في الاتحاد الأفريقي. في الاتحاد الأفريقي عقوبات شديدة جدا مالية وتأديبية. هنشوف اللعيبة مش هنشوفهم في كأس العالم. في ممكن لعيبة تقول ما تلعبش في كأس العالم؟ للمدرب ولاعيبة. والله ده كأس العالم كمان 5 شهور. احنا كمصر يعني كان في تعاطف كبير معانا في الاول وتشجيع من الجانب المغربي، وبعدين في الاخر ماتشين 3 كانت الدنيا اختلفت، وكان بالعكس بقى التشجيع كان ضدنا. لا انا بس مش هقدر اتكلم، بس لازم اتكلم عن الموضوع. ماشي. لا طبعا معلش انا رايي مختلف تماما. انا النهارده 50 سنه وابراهيم دياز هداف البطوله واحسن لاعب في البطوله، وجاب بالتالي احسن لاعب في البطوله من ساديو ماني، وكل الجمهور دوت جاي يحضر وملايين و50 مليون قاعدين قدام الشاشات، واجي النهارده مع احترامي للسنغال عشان شغب 1000 ولا 2000 عادي. طب ما هم اساسا في الشغب دول طلعوهم وخدوا ناس، واحد اتصاب خدوه وبتاع. انا شفت المشهد بعيني مصوره يعني. حصل شغب ونزلوا طلعوهم تاني وقبضوا على ناس وكل حاجه، يعني هم سيطروا على المشهد. النهارده باي اتفاق من الاتفاقات يرضى المغرب؟ لا طبعا، انا بستبعد تماما الفرضيه دي. هو اللي حصل كوره على فكره، اللي حصل كوره. اول حاجه نقدر نقول بقى ان السنغاليين اذكياء جدا جدا. سمعت السنغالي عراقي بعد ما الكوره اتصدت ده ما عملوش رد فعل. بص يا كابتن، طب قول لي ايه اللي رجع السلوك السنغال؟ الطبيعي هقول لك انا لما الكوره اتصدت الوقت هقول لك ده السنغال جت ليه؟ ينط. هقول لك انا السنغال جت ليه؟ هو النهارده اول حاجه ساديو ماني على فكره، ساديو ماني قال لك النهارده احنا كنا انسحبنا. اولا كنا خسرنا اللقب، كنت خسرت 20 دقيقه والصفر عليك، ادي 1 2 محروم من البطوله سنتين. الايقافات بقى اللي بيتكلم فيها اسجوده اللي كانت هتحصل كانت هتبقى قد دي 20 مره. ده انت كان ممكن تتحرم من كاس العالم ده ساعتها. لا كان ممكن الموضوع يروح في حته ثانيه خالص. فهو واحد عاقل ايا كان بقى هو مين، كلود نروا ولا ساديو ماني ولا حد ضيوف المدرجات، واحد عاقل قال لهم يا جماعه ما ينفعش. لا مش ما ينفعش، اوكي انسحبت خليت الصوره وحشه، وبعدين انت بقى ايه اللي حصل لك؟ خسرت البطوله، خسرت البطولتين اللي جايين، ممكن ما تروحش كاس عالم. دي اول نقطه. تاني نقطه هتقولي طب ايه بقى اللي حصل؟ اللي حصل ان ابراهيم دياز تاثر بكل ده. ابراهيم دياز على فكره هو كتير بيشوطها كده. دي تاني نقطه. تالت نقطه بقى الحوار اللي دار، يمكن دي بقى انا اللي خدت بالي منها، يعني ناس كتير يعني خدوا بالهم منها. الحوار اللي دار ما بين دياز وما بين مندي. مندي مليون المية قال له هتشوط فين؟ يعني قال له ايه؟ شوطها في النص، او انا ما اعرفش قال له ايه، بس هو قال له لعب باعصابه. وهو مندي اسال بقى كل لعيبه منتخب مصر في الموضوع ده مميز جدا، يعني اسال كل اللعيبه اللي شاطت بيعرف يضغط على اللعيبه اللي هيشوط. بس خد بالك لو المغرب حارسه على الجون كانت خلت اشرف حكيمي يسدد. ما انا هقول لك برضه في حته الحكيمي لان هم ردوا عليه. فالنهارده كابتن كريم اسال كل اللعيبه اللي لعبوا مندي سواء في المباراه تصفيات كاس العالم او في مباراه نهائي كاس الامم، هيقولوا لك كل واحد دار معاه حوار، كل واحد بيكلمه. يعني هو بيأثر، وخلي بالك هو نجح جدا جدا. ده صلاح ضيع قدامه وزيزو ضيع قدامه، احترامنا يعني معلش في لعيبه احسن من دياز، يعني صلاح ومرموش مع احترامنا يعني لدياز ممكن يكون احسن منه كمان. وبالتالي لا هو مندي مميز جدا في جزئيه اللعب على يعني اعصاب اللي قدامه. طب ليه بقى حكيمي ما شاطش؟ لان انا سالت برضه، لا وسالت ناس في الجهاز الفني المنتخب المغربي. اول حاجه حكيمي جاي من اصابه طويله، دي اول نقطه. تاني نقطه حكيمي مضيع ضربه جزاء كده مش فاكر بالظبط اللي كانت مؤثره جدا للمغرب، خرجوا من بطوله مهمه مش عارف انهي بطوله، فهو نفسه كان رافض فكره التسديد. اخوان السلام عليكم ومرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. وكما شفنا الاخوان الاعلام المصري ما زال يهضر على النهائي اللي دازت عليه اسبوع وما اكثر، ما زال يهضر على ركله جزاء ديال ابراهيم دياز وكيفاش ان الطريقه اللي سدد بها الكره كان شكوك حول ديك ضربه جزاء واش
ضاعت عادي او لا كان اتفاق في ذيك ركله جزاء. وشفنا ان الظروف اللي تلعبت فيها الكره واللاعبين كيفاش ان ما كانش شي رياكشن على الوجوه ديالهم او لا حتى الفرحه من طرف اللاعبين السنغاليين، خصوصا اننا تنشوف ان ركله جزاء جات من موراها صفارات الحكم مباشره. حنا تنعرفوا ان بعض المرات تنشوف في بعض المقابلات ان في مباريات مهمه تيكون في وسط المقابله ان الحارس الا شد شي ركله جزاء تيجيو اللاعبين كاملين يعنقوه ويهزوه ويفرحوا به، لكن هذه اللي كانت اكثر اهميه راه ضربه جزاء ديال اللقب، ضربه جزاء اللي في اخر اللحظات يعني من موراها غادي ينتهي المقابله. وما شفناش ان اي ردة فعل ديال اللاعبين السنغاليين، ما مشاوش عند الحارس فرحوا معاه، ما مشاوش هناو، ما مشاوش قالوا ليه تبارك الله عليك ولا شي حاجه من هذا الشيء هذا. كذلك اللاعبين المغاربه شفنا انهم حتى الوقفه الذي وقفوا امام الخط ما وقفوش امام الخط باش الا رجعت الكره مثلا شدها الحارس ورجعات او لا ضربت في العارضه او لا في القائم ولا شي حاجه ورجعات الكره الثانيه تيجيو المهاجمين تيجريو باش الا رجعات يماركيوها. ما شفناش هذا الشيء كامل، كل شيء كان واقف في اللور وكانوا تيتسناو غير ابراهيم دياز يلعب الكره باش يدوروا ويتموا راجعين. وداك الشيء اللي شفنا ان الحارس حتى هو ما تحركش من بلاصتو، كان تيتسنى الكره تجي حتى بين يديه شدها وبحال ما كان والو، بحال غير باصاها ليه وداروا اللاعبين كل شيء طلع الفوق والحارس لعب كره بطريقه عاديه كأن شيئا لم يكن، وان هذيك الكره بحال ماشي في النهائي وماشي كره مصيريه، وانها يلا في بدايه البطوله كانوا يفرحوا بها اكثر من ديك القضيه. اخوان ديالي اليوم ان شاء الله غادي تخرج شنو غادي يصدر في حق السنغال اليوم الثلاث، تنتسناو شنو غادي يخرج العقوبات اللي غيخرجوا. كاين بعض الاخبار اللي ولكن ماشي رسميه ان ممكن يتحيد اللقب للسنغال، ممكن انهم يتحرموا من كاس افريقيا الجايه، وممكن انهم يتحرموا من المشاركه في كاس العالم هذه اللي غادي تقام منذ 5 شهور ان شاء الله. اخوان ديالي لحد الساعه باقي ما عرفناش شنو غادي يكون، باقي ما كاينش شي اخبار رسميه، نتسناو باذن الله وان فوا ولا ان نشوفوا الاخبار اللي غادي تخرج غادي نوفيكم بها وغادي نقول لكم شنو الجديد في هذه القضيه هذه باش نعرفوا واش المغرب غادي ياخذ الحق ديالو او لا. وحتى لهنا ما بقى لي غنقول لكم الفيديو ديال اليوم مساله. الا عجبكم ما تنساوناش من شي اشتركوا معنا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد ديالنا. وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله تهلاو في راسكم، نتلاقاو باذن الله.